يا بيت مستخلصة من الحقيقة، فكون خاضع وراكع للواقع. هي بتحب المصاري وانا فقير، حالتي على قدها وهي افخم عرس بدها، اعراضها ما تتهدى، قطع ذهب ما تقدر تعدها، وانا بحبها ما فيني صدها، بقتل حالي بس ما بقتل حلمها، فعم حاول بالي طول شغلي طور، اشتغلت كل شي كمية التعب ما بقدر صور، فصارحتها قلت لها حكيت الحقيقة، ما بقدر حقق حلمك عم جرب كل يوم طريقة، ما شفتها الا عبست ملامح الحقد عوشها رسمت، ضحكتها اللي بحبها عن وشها انمسحت، ريحة الكره فاحت، قالت لو بتحبني كنت بتعمل كل شي، دارت ظهرها وراحت، مكسور الخاطر زيد بالتفكير كيف بدي صير، حتى لو بحياتي رح خاطر، بس محسوبك شاطر، خطرت خطة عبالي بس هالشي بعمري ما سويته، مع اني بكل حياتي ما كذبت ما انصبت ما سرقت ما قتلت، بهداك اليوم اشتريت مشروب وسكرت، اول مرة شربت رجعت على الحارة مزهزه بالليل بعد ما خطتي حبكت، في واحد مجنون بالحارة اسمه خالد، لقيته نايم على الرصيف، فيقته قلت له مشي على بيتي، كان جسمه بارد مستغرب كان فيني شارد، بيحبني دايما بيلحقني بس هالمرة لحقته، اخدته عبيتي عتختي قعدته حممته طعميته من ثيابي لبسته بالاكل غريته، وعدته تاني يوم اخده مشواره، وفعلا الصبح خدرته، احملته لعن الدكتور، احملته لعن الدكتور، شغلته تاجر اعضاء، صدقوني كنت مستاء، خطتي رح تنجح يا حبي قربت، رجعتي لحضنك مشتاق، ما عم صدق بكل ندالة، انا للبيع عرضته من العيادة طلعت مشوش بمبلغ كبير قبضته، عم امشي بالشارع بكيان من الفرح موجوع، بوشي الف تعبير ما بيتفسر بموضوع، انا وعم اقنع حالي بكمية افكار متناقضة، هي البريئة بس انا اللي كانت مبادئي الساقطة، رجعت على البيت لنام على اساس صرت اتعاطى بس لخدر هيدا الاحساس، والذنب عم ياكل جسمي والشحابة طغتني، اسبوع بين حيطان هربان من عيون الناس، نزلت لروح شوفها بس شفت خالد مشلوح بنص الشارع على الارض مطروح، حضنته بسته قلت له سامحني، يعين يمين وشمال كأنه ما بيعرفني، طلع معمي العيون خالد انا ندمان، سامعني عم ابكي خالد احكي، فتح تمه بلا لسان، اخدته عبيتي عتختي قعدته حممته طعميته من ثيابي لبسته بالاكل اغريته، وعدته تاني يوم اخده مشواره، فعلا الصبح خدرته على العيادة نفس حملته، رجع لي قلبي بعد ما شلته، رح اقدم له عيوني والدكتور قنعته، فجأة بدي اللي بحبها لك شو بدك فيني، من يوم ورايح ما رح شوفك بتمنى تنسيني، تعبت كتير ما توقعت بحياتي مستقبلي هيك يصير، تعبت كتير ما في شي بهالدنيا بيستاهل تكون إله هالسير. بعد ساعات بنطلع من الغرفة غاسل ذنوبي، عم اكتب هذا الحكي لانه مسودة بعيوني، خالد بيطلع مفتح بيعين فيني بيعين، ماني شايف بعيوني بس الحقد بقلبه مبين، بدقق فيني بينظر لي نظرة مسكين، ما حسسني بنية قتلي حتى حسيت بدخلة سكين، حقده ربطني باجره لبطني، اتذكر كل قطعة من شالة بجسمه، يزيدك الغزة بطعنه ولجوا يغرق سكينه ببطني. تعبت كتير ما توقعت بحياتي مستقبلي هيك يصير، تعبت كتير ما في شي بهالدنيا بيستاهل تكون إله هالسير.